ابو بطرس. لعيونك. انا وابو حسين رح نوزع رجال بهالاتجاه، انت وزع رجالك مثل ما بدك واعطينا الاشارة. توكلوا على الله. يلا يلا يا رجال، اعطيكم الاشارة بطلقه مني. ها لعيونك ابو بطرس. الله معكم. نوري الله يخليك، انت كمان بتاخذ جماعتك وبتروحوا تطلطوا للدوريه الفرنساويه هنيك، بتنبه عليهم، اوعكم حدا منكم يطلق طلقه الا لما بتسمعوا اني انا اطلقت. مشي يا بطرس. موفق. يلا معكم. لعيونك يا زلمة. يلا معكم يا رجال. وابو حسين، شباب انتشروا بين الشجر وبالساقيه، يلا بسرعة. يلا يا رجال، يلا بسرعة لشوف. بسرعة. ياسين انت خليك جنبي. لا تخاف زعيم، دبر حالي. ابو غانم خذ رجالك لهنيك. ايوه زعيم، يلا شباب. احمد انت وجمال روح. يلا يلا يونس وراه. يلا. والله قبضاي يا ياسين. فارس، شو بك فارس؟ صار لك شيء؟ ما في شيء، ما في شيء. خلص رح ضل معك. لك كمل، روح. رح ضل معك. لك روح، ما في شيء يونس. فارس قوم. ارمي سلاحك. ارمي سلاحك على الارض. عصري، ارمي سلاحك. زين لك، ارمي سلاحك لك. لموا سلاحهم يا رجال، لمون. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. لك الله محيي البطل يا حملك يا ابو شكري.